السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشتركات العزيزات ومشتركي الأعزاء، أهلا بكم في قناتي وأهلا بكل المشتركين والمشتركات الجدد، واللي ما اشتركوش يشتركوا ويفعلوا الجرس ليصلهم جديد. Bonsoir mes chers abonnés, bienvenue sur ma chaîne YouTube, bienvenue aux nouveaux venus. Si vous n'êtes pas, abonnez-vous, cliquez la cloche, likez, merci. Aujourd'hui on va faire des babas à l'orientale avec de l'eau de rose, même la chantilly, j'ai rajouté de l'eau de rose, c'est trop bon. Et on commence par faire le sirop d'imbibage, 2 verres de sucre et 4 verres d'eau. Je commence d'abord par caraméliser un petit peu le sucre. J'aime la couleur du caramel et j'aime que les babas soient un peu à l'intérieur colorés, pas blanc. Les ingrédients, je les écris dans la boîte à ingrédients. هنا بديت بال sirop، درت زوج كيسان سكر حمرتهم شوي، وبعدين اضفت ربع كيسان ماء وخليتهم ونولي ونخليه يبرد، ونولي ندير العجينه. العجينه 300 غرام طحين، 100 غرام زبده، 3 بيضات، 10 سنتيلتر حليب، فانيلا، ملعقه ماء ورد لاني اليوم نكهتهم ماء الورد، ونخدمهم في الروبو هكذا او في ال pétrin اذا تحبوا جيدا. نخليهم يطلعوا. يعني هنا نسيت من اول رشة الملح، ونسيت الخميرة، ملعقة كبيرة خميرة الخبز، ونخدمهم جيدا ونخليهم في الروبو بعد يطلعوا، لاني بعدين نعاود نخدمهم مرتين او ثلاثة بالروبو. يعني هذه وصفتي الاصلية واللي نخدم بها دائما، يعني ما نبدلهاش لاني راهي عندي من سنين وسنين، وتجي ناجحة 100% وسهلة. وهالمرة حبيت نعطيهم نكهة شرقية بماء الورد. درت الشربات، لما برد أضفت له ماء الورد. أضيفوا الماء الورد حتى تحسوا بنكهة ماء الورد في هذاك الشربات، وخليوه يبرد. هنا لما خمرت لي العجينة راني نعاود نخدمها بالروبو، ندورو مرتين أو ثلاثة حتى تعاود العجينة تهبط، ونديرها في القوالب. أنا اليوم فضلتها القوالب، ولما نديرها في القوالب نخليها تخمر مرة ثانية وندخلها الفرن. هنا هاو العجينة لما عاودت خدمتها شوية، ونعاود نحطها في القوالب. القوالب ادهنوهم جيدا، اللهم ما يلصقوش، يعني انا هذو ما يلصقوليش ابدا. ندهن جيدا بالزبدة ماشي بالزيت، وندير الطحين جيدا، نغطيهم بالطحين جيدا، ونحط فيهم العجينة. حطوا نصف القالب في العجينة نصف. هنا انا ما كثرت شوي، لكن عاودتهم وكثرت، درت نصف. لما يطلعوا يزيدوا شويه، وراهم في الفرن يزيدوا يعاودوا يخمروا. هنا نخليهم يخمروا. لما هنايا هام خمروا لي مدة نصف ساعة، حطيتهم في الفرن وخليتهم حماروا جيدا. يعني هم ما ياخذوش وقت كبير لانهم صغار، 20 او اقل من 25 دقيقة. ونديرهم في هذاك الشربات بارد طبعا. وهو يعني تقدروا اذا ما كانش عندكم الوقت تخليوهم يبردوا وبعدين تسخنوا الشربات. لازم حاجة من الاثنين تكون سخونة. هنا نشربهم جيدا، نخليهم مدة في هذاك الشراب منكه بماء الورد. ونحطوهم. وبعدين انا طلعت حطيتهم في هذا القوالب، انا درتهم وعاودت درتهم هنا، درتهم عند بنتي. وهنا طلعت الشونتيي، يعني الشونتيي على حسب ما الكميه اللي درتو البابا تاعكم. وطلعتها بماء، درت فيها شويه ماء ورد، يعني جات ذوق روعه. يعني البابا بنكهه هذاك ماء الورد، وزيد الشونتيي، وزينت بالورد وبال pistache وبأوراق ذهبية. يعني جربوهم ما تندموش، خاصة لرمضان راهم يجيو روعة. وإن شاء الله تفرجوا الفيديو كل، وفي أمان الله في وصفة أخرى من وصفاتي إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.